पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व अला कुल्लि मन तबिअहुम बि ihसान इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद फज़ीलत शैखना शैख इस्लाम वल्मुस्लिमीन अल-अल्लामत अल-फ़क़ीह अल-मुहद्दिस मुहम्मद तक़ी अल-उस्मानी हफ़िज़कुमुल्लाहु तआला व रआकुम व मत्तअना बिउलूमिकुम व बरकातिकुम आमीन। हद्दसकुम अश-शैख़ अल-मुजाहिद अल-कबीर अल-मुफ्ती मौलाना रशीद अहमद अल-लुधियानवी क़ुद्दिस सिर्रुहु व हुवा अन शैख़ अल-इस्लाम वल-मुस्लिमीन शैख़ अल-अरब वल-अजम ज़ैन अल-मिल्लत वद्दीन मौलाना हुसैन अहमद अल-मदनी रहमहुल्लाहु तआला अन शैख़ अल-हिंद मौलाना महमूद हसन क़ुद्दिस सिर्रुहु अन अश-शयूख़ अल-किबार फ़िल हिंद मौलाना व सय्यदना व सय्यदुल उलमा मुहम्मद क़ासिम अन-नानूतवी रहमहुल्लाहु तआला व शैख़ फ़क़ीह अन-नफ़्स सय्यद अल-फ़ुक़हा मौलाना रशीद अहमद अल-कंकुही क़ुद्दिस सिर्रुहु व शैख़ मौलाना मुहम्मद याक़ूब अन-नानूतवी रहमहुल्लाहु तआला व हुम मिन तलामिज़त अश-शैख़ शाह अब्दुल गनी अल-मुजद्दिद अद-दहलवी सुम्मा अल-मदनी रहमहुल्लाहु तआला अन अश-शहीर फ़िल आफ़ाक़ मौलाना अल-इमाम अल-हुज्जत शाह मुहम्मद इसहाक़ अद-दहलवी सुम्मा अल-मक्की रहमहुल्लाहु तआला व अयज़न अन अश-शैख़ मुहम्मद आबिद अस-सिंदी अल-अंसारी अल-मदनी रहमहुल्लाहु तआला व हुवा अय मौलाना शाह मुहम्मद इसहाक़ अन जद्दिही लिउम्मिही इमाम अल-अइम्मत अल-आरिफ़ बिल्लाहि अश-शाह अब्दुल अज़ीज़ अद-दहलवी रहमहुल्लाहु तआला عن إمام الأئمة مرجع الأسانيد في الهند إمام المنقول والمعقول مولانا الشاه ولي الله الدهلوي بن مولانا الشاه عبد الرحيم رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني رحمه الله تعالى قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم رحمه الله تعالى قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي رحمه الله تعالى قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبو المواهب الشنابي رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي رحمه الله تعالى عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري رحمه الله تعالى قال قرأت على الشيخ الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى عن إبراهيم بن أحمد التنوخي رحمه الله تعالى عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجار رحمه الله تعالى عن السراج الحسين بن المبارك الزبيدي رحمه الله تعالى عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجزي الهروي رحمه الله تعالى عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي رحمه الله تعالى عن أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي رحمه الله تعالى عن أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الفربري رحمه الله تعالى عن مؤلفه أمير المؤمنين في الحديث الإمام الهمام الحافظ الحجة أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم وبركاتهم آمين. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله عز وجل: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. وبه قال: حدثنا الحميدي رحمه الله تعالى قال حدثنا سفيان رحمه الله تعالى قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري رحمه الله تعالى قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي رحمه الله تعالى يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى على المنبر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ما شاء الله.